تعاود تبدل الروضة تاع طوموبيل. اهو. تعاود تبدل الروضة تاع طوموبيل. ماشي مشكل، وراهي الروضة تاع طوموبيل. ايمن دوك نعاود لك يا. اليوم راني en panne ولازم واحد يعاوني، بصح اللي يعاوني راني رايح ندير فيه رايي. ايمن علاه؟ صوفيا. بالي اختي صوفيا. مع صوفيا مع ايمن. نهضر مع ايمن. تشديها شوية مريضه. ماشي مشكل. بارك الله فيك، والله غير سيدة عندنا سماح الله يبارك، واسمو ايمن. مكسرة هذا. مكسرة. حيتو غير كيما. يا خو بالعقل بالعقل مازال ما طلعت الروضة. يا خو يا اخي تعرف تبدل، ماشي من جماعة هذوك نعاونك ومن بعد ما يدير والو. قلت لك يا اخي انت ماشي من جماعة هذوك نعاونك ومن بعد ما يدير والو. يا وخدم مخدم خلينا متبلعين. هاي والله. لا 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 الجهة هذه كمل فيها كمل فيها. يا اخواني شوفك تترهد بالعقل على الطوموبيل، معليش بالعقل. ترحم بابا بالعقل. روح لا غير بالعقل. هاي والله. هاك تطلع ولا تهبط؟ الو. اخو هاك تطلع ولا تهبط؟ هاك تطلع. بصح تقدر تجاوبني معليش. نخدم يا اخو معليش. إيه تخدم تقدر تجاوبني وتخدم normal ما فيهاش عيب. لا برا لا لا اخو الله يهدينا كاع، انت شغل راك ساكت وتخدم شغل عندك mécanicien انت. ماشي mécanicien. ما لا علاش راك ساكت، تقدر تقصر وتخدم يا اخو. ما عنديش الوقت. ها؟ ما عنديش الوقت. عندك الوقت تاع تعاون فيا. تخرج هكذا تدور كذا، انا ما كنتش الوقت. يا اخو هكا راك تدور في ال vide على بالك، والله العظيم ما. يا اخو واش حط قبلي الطوموبيل على بالك، ريح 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 يا اخو ريح. والله غير راك شغل عباك صافي دير، اصبر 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 اسمح لي اسمح لي بالعقل اللي يجيك نكسرك نكسرك بالعقل يا اخو. على بالك شاك دير ولا ما بالكش؟ على بالك راك تدور هكا وكاع. ما علاش كان يدور في ال vide يا اخو؟ كان يدور في ال vide تعرف يا اخو. انا ما نعرفش باش يدور في ال vide، قلت لك انت قلت لي معلوم نعاونك لوجه الله بارك الله فيك. كيفاش تعرفي بلي هكذا يدور في ال vide؟ خاطر شفت هذيك العفسة ما تبوجيش، عبا c'est logique، عفسه كانت تطلع فيها انت وكان ما كانتش تبوجيك، تشوف تبع معايا. لا ما كان. هاو حبيبنا زعف صح وطلع له الغاز للراس. كاين راني محاصل هنايا كنت مع صحابي مليح، قلع هنا قال لك الاخر هما لحقوا للدار، انا مازالني هنا، تبعتك ربي ليا باش تعاونني. دوكا تقدر ما عاونتنيش خويا العزيز، تا نهضر معاك ظابط لي وجهك قدا بالتكبر، الله يهديك. ما يا خو كارثة يا خو. وشنو كارثة؟ اي واش تقول لي répondez لي مزاك ساكت يا خو. بعتوك ولا ما فهمت انا؟ لا لا يا خو انت بعتك ربي عندي باش تعاوني وراك تتكبر عليا، ما فهمتكش، شغل ساكت تخدم واش بيك؟ انت جاي هكذا ولا كيف؟ راني normal يا خو، شوف انت حالتك. انا راني normal ولا انت normal؟ زعما الاخر انت normal، زعما وشنو؟ زعما انت باش وشنو؟ يا خو défaut فيك من الاخر. يا خو قول لي ربي يجيب لك الصبر هذا. لا امين يا اخواني شوية مقلق والله غير. عباد يا خويا يعاونوك يعاونوك ماشي مشكل. كيفاش غادي تبعث لي عباد؟ ما كنتش تهدد فيا يا خو. نجي عباد يعاونوك. لا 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 تهدد فيا زعما نبعث لك عباد، شو معناتها هادي؟ زعما كشتني براني، عيب عليك على بالك. اذا ما نحيت شو يدك، نحيت شو يدك يا خو. زعما تضرب يدك يا خو. واش معناتها هادي تاع راك في حومتي تضرب فيا صدري؟ واش معناتها هادي؟ عاد شو نحكي معاك؟ واش معناتها هادي؟ لا لا واش معناتها هادي راك في حومتي؟ نعاونك كدا تهضر بزيادة. لا لا راك الاخر ضرب لي صدري واش بيك يا خو؟ راك تهضر بزاف يا خو، انا جيت نعاونك كدا فيما يرضي الله، ما تزيدش حاجة فوق، ما تزيدش حاجة فوق. صدري وراك تقول لي نبعث لك عباد وراك في حومتي، لا حول ولا قوة الا بالله. معليش يا خو ماشي مشكل. جينيتك يا خو. جينيتني يا خو. السلام عليكم. راح نقول لك رمضان انت واش درت مول الفطور؟ واش درت مول الفطور؟ نرقد يا اخو. ترقد؟ ما تشوفش caméra cachée. ما تقلقش وتحكم معانا، هذه غير كاميرا مخفية. لا زيد اقسم لك بالله ما شاء الله الله يبارك فيك، ما شاء الله عليك. هاي لك خويا العزيز، قولوا صحة رمضانكم وصحة فطوركم. هاي لك الاخرى. اسمح لي اسمح لي اسمح لي اسمح لي التليفون مش تاعك. ماشي تاعي تليفون، انا علاش تقول لي sacoche تاعي؟ انا قلت لك تاعي. إيه ها شوف يا خو، يا الاخر sacoche انا قلت لك ماشي تاعي يا خو. sacoche فيها دراهم، هاي دراهم، انا ما يخلعنيش دراهم اللي تحمتي. الحمد لله لاباس بيا. الله يبارك فيك. صدق ما نديش sacoche تاعك. ما نديهاش. علاش يا خو؟ في ترميها هكا في بلاصة familiale. مسكين ماشي تاعو وما سرقهاش، بصح نحصلوها فيه. قلت لي انت سراق وسرقتها اخو. دوكا انت شغلك باغي توصل لي هذه العبسه. انت قلت لي يا خو تليفون sacoche هكذا يا خو. انا قلت لك يا sacoche. انت قلت لي راني طايح بكري سرقتها. انت راك صحيح في عقلك ولا راك مهبول ولا مريض ولا شغل؟ راني قلت لك يا خو، راني قلت لك الساكوشه هذه دوكا واش درنا لها؟ واش درنا لها؟ كنت اجي جايز طيحتها، راني درت فيك الخير شغل قادر نديها، درت فيك الخير شغل. ايه؟ لا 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 لا، معايا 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 معايا. صاحبي ما تخافش. عيط لهم، عيط لهم. اروح. لا لا لا، عيط لهم يا، عيط لهم اللي تحمتي والله غير عيط لهم. ياخذ ولا ما نديهاش؟ ساكوشه ما قدرتش ندي شغل، ما قدرتش نديها عفسه ماشي تاعي. دبر راسك تاعك. وانا شفتك جيت جايز رميتها في الارض. لا لا، قلت له وجه ربي جيت عندك. والله ما نقدر زعما، والله ما نقدر زعما ندي عفسه ماشي تاعي ولا. انا ماشي وليد حومتي، اسمح لي. كيف رانا قالوا وليد الجزائر هذه. لا لا ما انا راني فاهم فيه. لا لا خو، المغبي راك تهضر بالتهديد، راك تهضر بيدك. واش من التهديد؟ واش من التهديد؟ شوف الوقفة تاعك يا خو، لابس كاسكات rose. انا نوقف هكا راك فاهم، نوقف انا ليا وقفه تاعي مع كاع الناس. اسمك مولود نيمار. ايه نيمار، الله يبارك. ما عجبتكش بيغا rose؟ واقيلا وبدا يتقلق. تعرفوا هذا؟ هذا نعرفه. تعرفوا؟ ايه. الو السلام عليكم. الو oui. ناخذ التليفون تاعي هدايا. اها. هكذا وين راك؟ وين طاح لي؟ طاكوشه فيها زوج، طاكوشه فيها زوج ملايين و permis تليفون. يا خو لقيتها عند سيده ولابس كحل معايا. وين راك يا خو؟ يا خو راني عند وين المصلى هذاك، معايا سيد معايا. واش من المصلى؟ واش من بلاصة يا خو؟ يا خو لقيتو عند واحد السيد جار معاها، ما فهمت يا خو، قلت له تاعك، قال لي لا لا مش تاعي. وانا انت راك تهضر sérieux؟ يا صاحبي يا صاحبي oui، انا راح نشكي، انا راح نشكي يا خو معايا عند دول، هاو معايا يا ودي ماشي غير تروح تشكي، روح معايا معايا يا خو. كاع ورواح. وين راك انت؟ وين راك انت؟ تجوزه ليش يا خو؟ انا تهضر يا خو راني شايد، راني شايد، راني شايد، راني شايد. وراك شايد؟ او في ال parc، parc مغلوق، عيط لهم يا خو. يا صاحبي اصبر، مانيش رايح اللي قاعد معك هنا. الو oui oui. وراكم خويا؟ يا خو رانا بين زوج شجر والسمي صفر. ما تقلقش وتحك معانا، هذه غير كاميرا مخفية. او سيد قال لي جبل اروح معايا، ما دير لي على قسطول. دير لك رايك يا خو، دير لي رايك. نقولوا له ولا ما نقولولوش؟ قول له، قول له، اسمع، قول له راه كاميرا مخفية. يا حي عليك، هاي لك الاخرى، هاي لك الاخرى، هاي لك الاخرى، هاي لك الاخرى. شحال فهمك؟ 20. طيب شحال فهمك؟ 20. الله يبارك. كنت نسقسي فيه انا كبير عليك ولا كبير عليا؟ نهضروا على الله صاحبي. ها؟ كنا نهضروا على الله. كنت نسقسي فيه انا كبير عليك ولا كبير عليا؟ ماشي مشكل، روح تفضلوا معايا، تفضلوا معايا، تفضلوا معايا. لا لا ما عماد، عماد، الله يبارك. روح منا، روح. اسمك انت؟ رشدي. رشد. اش فيك يا اخو؟ ما قلت والو، قلت شو عماد زوج مرات. عماد زوج مرات. لا لا، قل عماد عماد. عماد عماد. قلت لا، قلت شو اسمك زوج مرات. رشدي رشدي. لا شو؟ قلت له تقابلني هذا. جوز عليها، مسحور ولا؟ سويت ما عندك كي نجوزو هكا بيدركش. يبان خواف هذا. جوز وحده. ما راني نجوز. علاش راك خايف؟ ها؟ بي. بي. وش راني خايف؟ شو راني مستغرب مش كاين. خلاص جوز. زعما انت ما تخافش. صح منكم من نيتكم انتوما. فهمت على هذه. خلاص جوز يا اخو، جوز تفهم. نجوز. شنو هذا؟ ما فهمتش، ما فهمتش واش ندير هكا ماشي بالماء وجوز ما. ما تقلقش وتحك معانا، هذه غير كاميرا مخفية. صح. ايه مقلق انا يا صاحبي، ما فهمتش هذه كيفاش جوز منا وقول اسمك زوج خطرات. قلت اسمك زوج خطرات. اني حافظ اسمي، ما كلام. الله يبارك، انت ثاني قلت اسمك زوج خطرات. جوزو. خلي انت اسمك. هاني نجوز، هاني جوز صح. زيد ولي. هاني ولي. انت جوز يا اخو، زيد جوز. جوز يا اخو. هاي شو نقول لك؟ ارواح، اي حكمتك الكاميرا. عطينا حيبه كم تمسخر بيا. انا مبارك صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. هاي لك وحده اخرى، هاي لك وحده اخرى، هاي لك وحده اخرى. يا وديني مسحور ما كلها تسحرني. ايه فاهم، دير لي هكا، دير لي هكا. اش كاين؟ واش معناتها؟ واش من العنوان هذه؟ صاحبي بارك الله فيك، لك نصوروا بك معاكم هكا اخويا. لعبت لي بعقلي كي شغل.